السلام ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نلعب لعبة الطيور. هاي لعبة ممتعة جدا جدا، يعني كلنا يعرفون اللعبة، واللي ما يعرفها أكيد هو يعني ما شافها ولا قد تعلم عليها. طيب يلا نغامر حقة البناء. نبدأ بسم الله. ايوه نجرب الدب العملاق الذي سيحطم الجميع. والله الدب كسره. طيب انتقل الناحية الثانية. تهايط على ابو بندر. شكرا يا صديق، شكرا انت صديق حلو مرة. اطلق القنبلة. هذا سيء هذه اللعبة. قوة مضاعفة. الحين سنرى كيف دمرنا هذه المرحلة الصغيرة. وقلنا العجوزة بطة. يس، أستحق الصلاحة، أستحقها. ايش تستحق؟ انطلاق. لا الحظ العسر. كان يجب أن يحصل انفجار حراق، والأخير لي. لا وجدتني فكرة. أول واحدة خليها كذا. فكرة حلوة. والآن بقي آخر واحد. جرعة التقدير حتى لا نخطئ. خمسة ونطلق. ربحت. يا ذا بثلاثة أزرق. فأستطيع حدث. وفي الحلقة القادمة بأوريكم برنامج يذكر جميع ألعاب شركة جلو. يا أخي انتصري. أتمنى يعجبكم الفيديو. مع السلامة.